Bonjour. دونك اليوم غادي نشوفوا لي registres de langue نقراو درس جديد لي registres de langue ou bien نقدروا نقولوا ليهم les niveaux de langue يعني مستويات اللغة الفرنسية. دونك il existe 3 niveaux de langue فيها 3 ديال المستويات، كل نيفو مختلف على الآخر. دونك غادي نشوفوا كل نيفو بالتعريف ديالو بلي زيكزامبل اللي فيه بالشرح، وغنديروا تمارين دي زيكزارسيس مع التصحيح. دونك on commence. Le premier niveau, le langage courant. Le langage courant bien يعني كنقولوا له المتداول اللي كنقراوه، يعني كنحلوا الكتاب كنلقاوه في ليفر، كنا كنقراوه في ابتدائي، كنقراوه في الكوليج، كنقراوه في الليسي. يعني كورون مثلا فواتور راه هي سياره، يعني كنلقاوها مكتوبه في ليفر يعني كورون. دونك كي امبلويي دون لا في دو تو لي جور، يعني كنستعمل في لا في ديال الحياه اليوميه. برونونسياسيون كوريكت بالنسبه للنطق ديالو كوريكت، يعني الكلمات صحاح ما فيهمش مثلا سوبريسيون ممسوحينش بحال ديال الشاط. بالنسبه للفوكابولير سامبل اي بريسي، يعني مصطلحات سامبل. الجرامير با دو فوت، بالنسبه للجرامير ما كاينينش الاغلاط، يعني ما كاينش الاخطاء في كونجيغيزون، ما كاينش اخطاء في لا ستركتور ديال لا فراز. لا فراز خصها تكون محترمه، يعني سوجي فيرب كومبليمون، ماشي غير كنهضروا هكا عشوائي. دونك هذا كورون اللي كنقراو. اكزامبل regarde cette voiture. دونك هنا يعني عندنا كلمات كنسمعوهم كنلقاوهم لي فيرب regarder و voiture. ملي غادي نشوفوا لي زوطخ نيفو غادي نلقاو هاد الكلمات ديال regarder و voiture مختلفين. دونك دوزيام نيفو لو لونغاج سوتوني، يعني المستوى الثاني. يعني هاد لونغاج سوتوني هي يعني واحد النيفو كنهضر به راقي بزاف، يعني اما كنقولوا رفيعه ولا راقيه، يعني تري ريشيرشي، ما كنهضروش بها حنايا. بالنسبه لهاد لونغاج سوتوني واخا كنهضروا مثلا بغيت نهضر باللغه الفرنسيه ولكن كنستعمل غير لونغاج كورون. دونك بالنسبه لكم نتوما كتلاميذ لونغاج اللي كتستعملوه كورون، تشوف واش تكتبوا بداك الكورون. يعني خص يكون سامبل ويكون بريسي وما يكونوش فيه لي فوت دورتوغراف وديال الجرامير. اما هاد السوتوني هذا كيكتبوا بشنو اتيليزي سورتو على ليكري، يعني كنستعملوا بعدا في ليكري دون لي ليترز اوفيسيال، يعني في الرسائل اوفيسيال، لي تيكست ليتيرير في النصوص الادبيه. بنادم كنستعملوا مثلا لغه الشعراء، يهضر ما يهضرش معنا بكلمه بساط كورون، كيهضر بلونغاج غاغ، يعني كلمات نادرين ما كيتستعملوش بزاف. vocabulaire riche et un style raffiné rare compliqué. يعني بالنسبة للمصطلحات كيكونوا compliqué صعاب rare نادرين. يعني lorsqu'on l'on s'adresse à une personne à qui on accorde une grande importance. donc يعني هاد لو registre هذا est moins fréquent، ما كيتستعملش بزاف. donc l'exemple exemple veuillez observer ce véhicule. دونك هنايا بالنسبه للونغا سوتوني ماشي غير الكلمات اللي كيتبدلوا، ماشي غير لو شونجمون ديال لي مو صافي، ولكن كيكون عندنا حتى البوليتيس، يعني كنستعملوا البوليتيس، كنستعملوا فو، كنحترموا داك الشخص اللي كنوجهوا ليه داك لا فراز. دونك هنا كانت عندنا في لونغاج كورون observer cette voiture. دونك هنايا نو كانت عندنا regarde cette voiture. دونك دابا هنايا لو فيرب regarder في الكورون في سوتوني تبدل ليا شنو ولا اوبسيرفي، او فواتور ولات فييكول، كنقولوا فييكول ولا اوتوموبيل، او فوي يعني بحال سيل فو بلاي سيل فو بلاي، يعني كنحترموا داك لا بيرسون. دونك هنا نشوفوا تخوازيام نيفو لونغاج لو لونغاج فاميلي، يعني فاميلي هي الدارجه، يعني العاميه او المالوفه، يعني لي مو كيكونوا يعني ارغون عندنا كتكون الدارجه. دونك اتيليزي سورتو ا لوغال، كنستعملوها في لوغال. utilisation des mots vulgaires، يعني كلمات عاديه سوقيه اي انكومبري دو تو لو موند ما مفهوماش. بالنسبه للبرونونسياسيون نوتر عندنا سوبريسيون دو سيغتان لتر، كلمات كيكونوا ممسوحين، يعني بحال الشاط اللي كنشاطيو بزاف كلمات ممسوحين. غرامير كيكون عندنا يعني كنهضروا عشوائي، كيكون عندنا لي فوت فريكونت، يعني كيكون عندنا بزاف الاخطاء. نون ريسبي دي ريغل دو لا لونغ، بالنسبه للقواعد كيكونوا ما محترمينش. دونك هاد لو لونغاج اي relâché avec des fautes، يعني très relâché avec les fautes، des gros mots ou des vulgarités. donc بالنسبه لهاد لونغاج فاميلي يعني الدارجه هي اللي كنهضروا بها، كنشاطيو فيها بزاف لي شونجمون، كاين سوبريسيون، كاين لابريفياسيون اختزال، كاين فونيتيك كيفاش كنهضروا فونيتيك. اكزامبل مات سيت بانيول، دونك فواتور هي بانيول. هنا مات هي regarder observer، سيت يعني عندنا سوبريسيون.
Donc, on va voir des exemples ensemble. دونك نشوفوا كلمة في كورون كيفاش كتولي فاميلي كيفاش كتولي سوتوني. امي كتولي فاميلي بوت كاماراد، يعني صديق ما كنقولوش انا خارجه مع صديقي مع صديقتي، كنقول مع صاحبتي. ميزون فاميلي باراك، سوتوني دومور، ترافاي بولو طاش، يعني العمل في الفاميلي كتولي خدمه بولو. بوليسيي فليك، وفي السوتوني فورس دوردر. دونك هنايا كيكون عندنا بزاف ديال لي شونجمون من كلمه كيفاش كتكون كورون، كيفاش حنا كنقولوها فاميلي، يعني الهضره اللي كنهضروها غير بعضياتنا غير الدارجه. اما سوتوني كتكون يعني نادره، قليل ما كنستعملوهاش بزاف. بالنسبه اللي كنستعملو مثلا طرافاي ما كنكتبوش لي طاش. دونك نشوفوا كلمات اخرين. ابيتي يعني يسكنوا، فاميلي كريشي، ريزيدي. يعني حنا مثلا ملي كنبغيو نكتبوا انشاء باللغه العربيه ما كنكتبوش يقطنوا ولا يقيموا، يعني الا كتبنا كنكتبوا يسكنوا. دونك سوتوني كيكون نيفو طالع. كومبروندر يعني فهم، بيجي، سيزير، فاتيغي، كروفي، لاس. دونك يعني فاتيغي زعما ما كنقولش انا كنقول عيان، كروفي مسالي. perdre paumé égaré. دونك دابا نشوفي شونجمون ما بين كورون و فاميلي. argent فريك يعني se promener يتنزه، se balader. homme mec، beaucoup plein، chose truc، belle fille nana. دونك بالنسبه للفاميلي كنلقاو لابغيفياسيون، كنلقاو فونيتيك. ابغيفياسيون يعني كلمه مختزله، كنلقاو فونيتيك يعني اي كلمه كيفاش كنسمعها كنكتبها، و لي سيغل يعني كناخذ حرف من كل كلمه. دونك هذه لابغيفياسيون اللي عندنا ديال الكلمات. بونجور، سالو، tu fais quoi، tu es qui، tu es là. دونك هادو بالنسبه للفونيتيك. كتكون عندنا بارفوا حتى سوبريسيون، حتى الكلمات ممسوحين، سوبريسيون دي مو يعني كلمه ما كتمسح منها شي حاجه عاد كتكتبها. دونك maintenant on va faire un petit exercice. transformer ces phrases dans un registre courant. دونك هاد لي فراز هادو غادي نكتبوهم، هاد لي فراز هادو في يعني فاميلي دارجه، حنا غادي نشونجيهم لكورون. دونك غادي تلقاو لا كوريكسيون